وهاي اليوم المدرسة رسبتني، لازم القى طريقة اخليها تنجحني. شلون؟ لقيتها. صلايات بيبي. هذا بطل. شوية مي. قال مي زمزم. وهي تصفر. لازم ما اخلي بيبي تشوفني. إيه، هذا هنا. هذا. Cue. شو تطب للغرفة وتطلع ولا كناني بالبيت، شبيك؟ لا بيبي، ما بيها شيء. شو حطيتك انت، شبيك؟ لا بيبي، كل شيء ما بيها شيء. وين رايح؟ وين رايح؟ يا جماعتي العب. سوي لي مشكلة. لا بيبي، ما اسوي مشكلة. ما بيها حيل. لا، اليوم ابد ما اسوي مشكلة، وعد. يلا بدون صوت. يلا okay. الله وياك. حضرة جنابك لا تقوم. عليك عليك بيبي. كبرة بس اكل مدافك لو نوم. يعني هو بارد. بس انتك. هلا يمه. هلا يمه، شلونك؟ عمره مبروكه. بعد قلبي، هلا يا يمه. روحي. حسام، حسام، انا مدرسه مالته. اهلا وسهلا ماما. اي، فقال لي بيبي. بعد قلبي، من قال لك بالعمرة؟ يمه حسام. هو قال لك بالعمرة؟ اي يا يمه، جبتي لنا مي تربس ريحه. ما وين راح للعمرة انا في دول عينك. ها شكا مو حسام قلت قال لك طرقاع لفت حسامكم. انك تكذب على طرقاع معلمتك. لفتك. بيبي، انا وديت لها عباءة. انا ايش قايلت لك؟ جبت لك هديه يمه. يمه لا رحمة هدية الله تسوى؟ والديك، انا اصلا إيه. ما رايح للعمرة هسه. ها. بعد بيتي. شنو؟ بيبي راسم، شلون انجح؟ اعطيني خدك لا اكل عيونك. اعطيني خدك. على كيف؟ اعطيني خدك. تجابك. طيب، خلاص. هدية. عجزكم اروح. اعطيني خدك، اذا ما بتطقر عندك. يلا. اروح يمه، خاف زعجتكم. لا بعدين مش أنا وديها بيدي. كذاب يمه، هذا كذاب. ها. قال لك نجحيني. اي. بيبي ماخذ 6 من 10. ولك ما تستحي. وتقول لي راسم. ولك مو عيب عليك، يوم يعطيك 3000 3000 ولفه وتروح على المعلمة تقشمر عليها تقول لها بيبي جاب. هي ما تحبني، شاده وياي. منين وديت لها مي زمزم؟ منين جاب لك بيدو مي زمزم؟ هو جاب لي بطل. ما يقولي. بقول البطل اليوم راسي خلصان. هاي انت كذاب بيبي. بيبي حطيت لها مي اغو. طب جوا، طب جوا بعد. هسه ماي زمزم. عيني بعد لا تنجحي، اذا ما يجيب درجات زينة لا تنجحي. لا يا يمه. خل يولي هذا. خاطرك أنا. تدول قلبك، الله يوفقك. حبيبتي. هلا بيك آسفة بنيتي. على الإزعاج. هلا عيوني، هلا بنيتي.